وعليكم السلام عيني، هلا مرحبا، حياكم الله عزيزي، الله يخليكم. شلون الامور؟ هلا بيكم بويه. شلون الاحوال؟ اهلا وسهلا. عين انت. شلون الاحوال؟ هلا بويه. شنو علي من السحور؟ حكي بيناتنا. يم الشيخ. تورط. استاذ كامل تورط ولا ما تورط؟ طبعا تورط. لا هو بعد هو خدمتكم هاي كارثية. طبعا هذا البخور يعني effect يعطينا في الضربة دخانيه. شلون الاحوال؟ الله يخليك. شلون الشهر الفضيل؟ الله يخليك، رمضانك اكرم ان شاء الله. برنامج نسمة هواء عبر قناة وطن الفضائية. شايفين؟ عندنا الله يحفظكم، عندنا كلمات قديمة نحاول ان نرجعها للواقع المعاصر ونسولف فيها. سامع بكلمه حداق؟ خلينا اي السؤال للكل هو طبعا. للكل. حداق. لنا حمزة. حداق. لا والله. حداق. حداق؟ اي. اعتقد صيد. صيد شنو؟ ناخذ اللي يطلعون. صيد شنو؟ صيد شنو؟ اي طيور سمك. لا سمك. ها؟ سمك. والله يعرف. كان لابسين الشيخ وجايبين. عفيه عفيه عفيه. انتم مميزين عنكم. تعال نام مكان احمد. سامعين بالسوره؟ شنو همي؟ سوره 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 شنو؟ سوره قريبه من الحداق سوره. الجسر جوا شنو؟ ماي. الماي مو بيه فره؟ شنو هاي؟ ماي ماي فر بتر. فرة الماي شنو؟ ما يفر. اي عرفها هو، اي عرفها. فرة الماي. هو عرفها اي. زين الحنبوس سامعين بيه؟ حنبوس. حنبوس. ناسي. شنو ناسي؟ ما تقرا انت ما تدرس. حنبوس. غير الكتروني. تذكر شوية منا منا. ها؟ لا لا لا. تقريبا قلنا لك عرفت الاولى. دوامة دوامة تفتر اكو حنبوس يسموه يطقونه بالخيط. دوامة تفتر اكو حنبوس. شلون؟ دوامة تفتر اكو حنبوس. من تبوق سؤال بوق عدل. عدل. حنبوس هو شلون الدوامة بس قبل قديم. اي يصير خشب وبي مثل المسواق، يعني يصير خشبه فيها حبل تضربها تفتر. واضحة؟ ان شاء الله هاي وصلت. بعد لو كافي. سامعين بالمرة اللي مدندشه؟ يا بدندشي قدام عدو صديق. يعني شنو زين؟ يعني محمله ذهب. عافية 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 عافية. هي زين يا تستاهلون. الله يخلي المايك بيده، خلي يجيب لك جائزة. شوفتكم هديه احنا ما الله يخليك الله يخليك الله يخليك. احنا الكل جاوب. نعطيها العنصر الحل والربط. علاوي. حسين. للالعاب. حسين صاف. الله يخليه ان شاء الله. الله يخليك. ان شاء الله رمضان شرفنا بيكم حبيبي. اي والله ممنون. اهلا وسهلا يا عزيزي، بارك الله فيك حبيبي. هلا بيك ابويا. هاي المرة 20. لا لا لا.